عسلامة يا جماعة، j'espère que vous allez bien. أنا هبطت الفيديو هذا باش نقول لكم راهو الفيديو سي بون هبطت على الماشين يوتيوب. صحيح طويلة، أما لازمكم توسعوا بالكم شوية معناها باش تفهموا شوية، فما خاطر كالكو تيرم تكنيك نجمو on doit parfois معناها faire une petite recherche sur Google pour comprendre c'est quoi le terme technique. أما شوي بشوي كان توسعوا بالكم تنجموا معناها تفهموا معناها الحاجات اللي حبيت نوصلهم. باهي، الحاجة الأولى باش نحكي علاش أنا معناها جيت بالي باش نعمل فيديو هذا. أول حاجة جيت بالي باش نعمل فيديو هذا خاطر سيغتانمون فما حاجات ولا فما فينومين العباد الكل صار لهم. إنه باغ إكزومبل العبد يبدا تلقاه نجم يكون يحس كيك سوا إحنا ولا عبد بحذانا، ينجم يكون يحس بحاجة ولا يخمم في حاجة وما نجمش يعبر عليها. باهي، تجي تقول له فاش قاعد تحس ولا فاش قاعد تحكي مع روحك معناها ولا فاش قاعد تخمم، يجي يقول لك جو نسي با، معناها ما ينجمش حتى يجاوبك، ولا ينجم يقول لك جو تروف با لي مو. سا اون بو لو كومبروندر خاطر كيما حكينا فما ان لونغاج انتيريور نحكيو فيه مع رواحنا، وفما ان لونغاج بوبليك ولا سكون ابل لونغاج بوبليك هذايا مربوط باللونغ اللي احنا فيه. نجم تكون كوم باغ ازار نجمو اللونغ اللي احنا فيها تكون ريش دونك نجمو نعبرو على الحاجات اللي نحبو نقولوه. اما كي تبدا لا لونغ ني با suffisamment riche on aura du mal de s'exprimer et on aura du mal de communiquer ce qu'on est en train de réfléchir et ce qu'on est en train de sentir. دونك هذاك علاش معناها نشجع العباد باش كان لازم معناها يقراو لغة أخرى ولا يحاولوا ديما معناها الفوكابولير نتاعهم الموجود معناها في السيرفو نتاعهم، يحاولوا ديما معناها كيما نقولوا احنا يتعرفوا على كلام جديد وديما يقراو باش يعرفوا كلمات جدد. ça veut leur faciliter de s'exprimer. باهي، هذا ديجا حكيت عليه، معناها هذاك علاش العبد كي يقول لك جو تروف با لي مو سو كو موش سوا عنده حالتين، سوا هو بالرسمي ما يعرفش روحه فاش قاعد يخمم دونك ولا مش فاهم روحه فاش قاعد يحس، ولا ما عندوش ينا با سوفيزامون لو باجاج، ولا تنجم تكون زاد اللونغ اللي هو مربوطة بالكولتور اللي هو عايش فيها واللونغ اللي هو يستعمل فيها n'est pas suffisamment riche au niveau du vocabulaire pour qu'il puisse s'exprimer. Donc ça, je peux le comprendre. دونك هذاك علاش فما لونجاج نون فيربال، ساعات لازمك العبد تفهمو من لونجاج نون فيربال الحاجات من غير ما يقولهم، جوست حسهم لازمك تفهمو. هذا فينومين اخر حاجه اخرى لازم سا دوموند المره الجايه ان شاء الله نحكيو عليه، اللي هو سكون ابل لو لونجاج نون فيربال او لو لونجاج سكون ابل لونجاج اوسي gestuelle. Voilà, ce qu'on appelle le PNG, programmation neurogestuelle. به وفي الفيديو زاد حكيت على برشا حاجات انتريسونت اللي هو عندهم علاقة بالبوفوار دو مو والبوفوار دو لونجاج، اللي هو سكون ابل الحاجات اللي باش نحكي عليهم توا ينجموا خاطر ينفعونا برشا في حياتنا. فما عباد يقولوا شبيه ما دخل في الدومين، ولا اخي هو بسيكولوج ولا بسيكياتر باش يحكي في حكايات كيما هكا. لا، انا نقول لكم راهو انا مغروم بالدومين تاع البسيكولوجي وجي مسيو اوتو فورمي، وكان قاعد دبلوم تو ناخذوه مش مشكل. اما انا مغروم بالدومين هذا، وانتر بارونتيز راهو تنجم تكون بسيكاناليست وانت ماكش عامل ميدسين. دونك هذه الحكايه موجوده برشا. والحقيقه انا علاش زاد جي يو ليدي باش نعمل فيديوهات كيما هيك، خاطر مالوزمون ولينا في عصر نتاع الماده، وحتى معناها سا باغ اكزومبل باش تمشي للبسيكولوج سا دوموند معناها سا كوت بوكو سا كوت تري تري شير معناها لا سيونس دو لا بسيكولوجي، و سا دوموند بوكو دو سيونس زاد باش يفهمك. دونك هذاك علاش ولينا عايشين في مجتمع البسيكولوجي مش عاطينها برشا قيمه، ولازم مون افي لازم العباد الكل تفهم في البسيكولوجي، خاطرنا ولينا عايشين في مجتمع معناها مطفين الضوء على البسيكولوجي، وهي حاجه مهمه ياسر خاطر اوني با دي روبو. كل حد لازم يبدا عنده ان سيغتان كونيسونس في البسيكولوجي نتاعو وبتاع العباد. باهي، نرجع لموضوعنا. في البوفوار دو لونغاج حكيت على حاجه مهمه اللي هي سكون ابل لا ديستراكسيون دو لاتونسيون. هذه تنجم تنفع العباد الكل، هذه نجمو اون بو لابليكي aussi bien chez les adultes que chez les enfants.
نفهموها شنو هي هذه الحكايه هذه اون فيت. انه كيفاش عبد باغ اكزومبل تكنيك نستعملوه برشا سورتو عند الصغار. انه باغ اكزومبل الصغير يبدا عنده حاجه ما يحبش ياكلها، وتلقاه ما يحبش ياكلها، ما عندوش لا الرجي منها لا حتى شيء، جوست هكاك كيما نقولوا بلغتنا تشوكية. دونك فما تكنيك نجم نستعملوه، انك تنجم كي تعطيه الحاجه هذيك مش لازمك تسميها له بمسمياتها، تسميها حاجه اخرى. كي تسميها انت حاجه اخرى، انت باش تعمل له معناها سكون ابل ديستراكسيون دو لاتونسيون، معناها ما تخليوش يركز في الحاجه اللي هو مخوفته ولا ما يحبش ياكلها. ياكل وكهو ما يعرفش شنو هي الحاجه هذيك. خاطر اون فيت فما حاجات الصغير تلقاه ما ياكلهمش لازم مو ياكلهم، سينو باش يولي عنده كارونس تاع دي فيتامين. ولا باغ اكزومبل سورتو هو في طلوع لازم هو ياكل كل شيء براتيكمون، خاطر كل حاجه فما معناها دي معناها كيما نقولوا احنا في كل ماكله وفي كل نوع تاع فخوي ولا ليغوم فما دي سبستانس ودي فيتامين ما نلقاهمش في ليغوم الاخرى. دونك فما حاجات لازم ياكلهم، باش ما نجمش ما ياكلهمش، سي فيتال. باهي. وحكيت زاد على حاجه اخرى مهمه اللي هي اللي في بلاسيبو. اللي في بلاسيبو يستعملوه ياسر في الميديسين، يستعملوا برشا في الميديسين. اللي هو حكيت فيه برشا في اكثر تفاصيل في الفيديو. اللي هو بور 3 ريزون معناها نستعملوا اللي في بلاسيبو. اللي هو سي ça fait partie aussi du l'avantage et le pouvoir du langage. انه كيفاش par exemple un patient تلقاه عنده une maladie وبرا منه المرضي هذاك. اما باغ كونطخ قعد ديما عنده ميديكامون يحب ديما ياخذه، خاطر سينو كان ما ياخذوش يحس روحه ما نعرفش يعني مناعته تضعف، ولا يحس روحه يدخل بعضه، ولا يحس روحه بان يعمل هكا بدنه يخدم له عندك لونشور يقول راك ما خديتش الميديكامون هذاك، يولي يتفرعس كومبليتمون اون ديري ما نعرفش شنو صار له. دونك الطب يستعملوا برشا اللي في بلاسيبو. انه شنو يعملوا؟ يعطيو دواء للعبد هذاك، وك سبستانس شيميك اللي قبل كان ياخوها، كيما كان قبل ياخوها في لي كورتيكويد ولا بو نابورت شنو هو الميديكامون اللي كان ياخو فيه. ديك سبستانس شيميك هذيك مش موجوده. دونك عباره دواء ما غير سبستانس شيميك، ما عنده ما يعمل حتى شيء الدواء. اما جوست سي هكا خاطر حكيت عليه في الفيديو انه خاطر فما دي دولور كونسيونت وفما دي دولور، فما دي دولور سيريوز وفما دي دولور كونسيونت راح نحسوا بيهم، اور هما ريالمون ماهوش دي دولور. كيما زاد فما حاجات نحسوهم اور هما مش حاجات صحاح. معناها كيما حكيت لك هو ديبوندونس باغ اكزومبل الدواء يخلينا ما نجموش نستغناو عليه الدواء هذاك، اور ريالمون نجم نستغناو عليه. دونك هذاك علاش الطبيب يعطيه دواء ما غير سبستانس شيميك هذيك، دونك ما فيهوش حتى ايفي سيكوندير، ويقول له خذ الدواء هذا وحتى لين معناها تحس روحك سافا وتنحيه. واحد واحد تنحيه وقتها ويولي ما عادش معناها تجيوك التلبيسات والتشخيبات اللي يجيوك هكا تو دانكو. هذا زاد اللي فيه نتاع البلاسيبو. فوالا انا حكيت عملت الفيديو هذا باش ما نطولش عليكم. حكيت على دو فينومين حكيت عليهم في الفيديو في الفيديو نتاعي الاخرى. وتو كل مره نحكي لكم على حاجه هكا باش نسهل لكم معناها نسهل لكم الميساج اللي حبيت نوصله. وكل مره هكا نحكيو في حاجه انتريسونت كي بوفي انتريسي. وكان عندكم زاد دي كيستيون n'hésitez pas et ça me ferait énormément plaisir. Voilà, donc je vous souhaite une agréable journée et à très bientôt. Bye bye.